بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي حبيب رسول الله. اهلا بكم. الفكرة دي يا جماعة ناس كتير جدا طلبتها مني، وطبعا زي ما وعدتكم اي حد طلب اي حاجة هنفذها له، ولكن هو الموضوع بياخد مني وقت، لاني بحاول دايما ان الحاجة اللي بتترفع بيكون لها شروط، ان انا اوفر ان هي تكون سهلة وبسيطة الى حد ما. تاني حاجة تكون بخامات موجودة في البيت أو تكون بخامات رخيصة مش غالية. تالت حاجة إن هي تكون ناجحة. وطبعا المعادلة ديت بتاخد وقت عبال ما بقى أنا بظبط الموضوع ده، فبياخد مني وقت. فيا ريت الناس اللي طلبت أي حاجة مني ولسه ما اتعملتش تتأكد مليون في المية إن أنا هنفذها، ولكن الموضوع بياخد مني وقت. طيب، اللي معانا النهاردة هي كرتونة كانت عندي كرتونة كبيرة، فابتديت ان انا استخدمها بطريقه كويسه واعمل بيها الشكل اللي انتوا هتشوفوه في الاخر ده. طبعا قبل اي حاجه يا ريت ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك وتعملوا شير. اول حاجه طبعا كل المقاسات دي هسيبها لكم في صندوق الوصف، كل حاجه هسيبها لكم في صندوق الوصف. معانا اربع مقاسات دولت، فيهم مقاسين مربعات والمقاسين التانيين دواير. تمام. بنبدأ نجمعهم بنفس الطريقة. طبعا اول واحدة تحت اللي هي تلات قطع فوق بعض، بعد كده كل اتنين فوق بعض، يعني سهلة خالص. بعد كده بنجمعها بنفس الطريقة، بنعمل كمان واحدة زيها نفس الشكل ونفس المقاسات. بعد كده بنجيب الصنفرة بتاعتنا وبنصنفر اي زوايد او اي رايش زيادة، بنحاول ان ايه نسويها خالص. بعد كده بنجيب الجزء الداخلي من الكرتونة، الجزء اللي بيبقى المدرج ده، وبنبدأ نلفه بنفس الشكل. طبعا انا بالنسبه لي الكراتين دي موجوده عندي جاهزه، لان انا كنت جايب من فتره كراتين من مصنع، فانا عندي الكراتين ديت جاهزه، الكراتين اللي هي المضلعه ديت فبتكون جاهزه، مش باخد من الكرتون. تمام. بعد كده بنلفها عليها بنفس الشكل ومسدس الشمع، وبنبدا نجمعها بنفس الطريقه. بعد كده بنجيب معانا اللي هو اعواد الشيش طاووق، طبعا كلنا عارفينها. بنبدأ ندخلها بنفس الطريقة في الفتحات دي، هي بتكون مظبوط عليها بالظبط، يعني ما بتكونش واسعة أو بتكون ضيقة، بتكون مظبوط عليها. بنحط كل اتنين فوق بعض، وبعد كده بنبدأ نجمع الشكل الايه الجزء التاني معانا باستخدام الشمع، وبنبدأ نركبها بنفس الطريقة. أي زوايد بنشيلها بأي حاجة بحيث إن هو يكون متساوي معانا، لأن احنا عايزين يكون الشكل معانا ناعم وكويس. بنجيب نفس القطعة، نفس المقاس بتاع القطعة التانية، وبنحط فيه برضو اللي هي أعواد الشيش طاووق، نحط واحدة جنب واحدة. بعد كده بنجيب الغير الأبيض وبندهن العمود اللي معانا أو الشكل اللي معانا. طبعا بندهنه كله مرة واحدة عشان هو هيركب مرة واحدة. تمام. بعد كده بنجيب الطبقة اللي احنا حطينا فيها أعواد الشيش طاووق، اللي هي الجزء الداخلي من الكرتونة، وبنلزقها بنفس الطريقة. طبعا الكراتين مع الغير الأبيض بيخلي الشكل قوي جدا. وبعد كده بنلزق ديت بمسدس الشمع. الفكرة سهلة جدا يا جماعة، مش محتاجة أي حاجة، وفي الآخر بتطلع حاجة تحفة بإذن الله. الفكرة تعجبكم، واللي مش مشترك في القناة ياريت يشرفنا بالاشتراك في القناة واللايك والشير، ولكم جزيل الشكر. تمام. بنبدأ بعد كده، ده يا جماعة فل أبيض بيتعمل كور، وبعد كده بيتقسم نصين، بيطلع معانا بنفس الطريقة كده نص دايرة. بنجمع بنفس الطريقة، نعمل الشكل ده. بعد كده بنجيب اللي هو المعجون الحوايط. طيب ما عندكش معجون حوايط، بتستخدم الاسمنت الابيض والغيره الابيض، اسمنت ابيض وغيره ابيض، ده بيكون البديل بتاع معجون الحوايط لو ما عندكش يعني. بنبدأ نملى الفراغات اللي في الجناب بسكينة بأي حاجة حادة، لا ما فيش مشكلة خالص. بعد كده بنعيد عليها كلها بالفرشة بحيث ان هي تكون ناعمة خالص. تمام. كده خلصت معانا. بعد كده بندهن العمود كله، بندهنه بالغيره الابيض.
طبعا الغير الابيض مع عواد الشيش طاووق مع الكلام ده كله بتكون زي الخشب بالظبط، يعني بتشيل، ممكن تشيل 30 كيلو مستريح، ما فيهاش اي مشكلة خالص. تمام، بندهنها كلها. بنخلي الغيرة طبعا بتاعنا ما يكونش تقيل قوي او يكون سايل قوي، بيكون وسط. وبعد كده بندهنها بعد الغيرة ده ما بينشف خالص، بندهنها بلاستيك ابيض. بلاستيك ابيض طبعا احنا كلنا عارفينه، اللي هو بتاع البطانة، ده بيكون اول وش قبل الدهانات التشطيب. بعد كده بنبدأ نعمل لها شوية رسومات. ده لو متاح عندك، دي عجينة سيراميك، هسيب لكم برضو الرابط بتاعها في صندوق الوصف، و... وان شاء الله تعملوها وتنفذوها. هسيب لكم رابط عجينة السيراميك العجينة بتاعت المجسمات. عملت شكل برضو ماشي الحال كده. طبعا حضراتكم هتعملوا شغل احسن من كده ان شاء الله، ولكن انا بالنسبة لي ان الفكرة توصل، هو ده اهم شيء، اللي هو تأسيس الفكرة. بعد كده بنجيب اللي هي نفس العجينة السيراميك، بنعمل منها دواير صغيرة، وبنبدأ نلزقها بالغيرة بنفس الشكل ده. نفس الموضوع بنعمله تحت برضه، ولكن بشكل مختلف شوية. بدل ما هي واقفة بنعملها ايه زي نايمة كده، بحيث ان احنا نحدد الشكل. وبرضه بنعمل اللي هي الدواير، بنحط الاول الغيرة الابيض، وبنعمل بعد كده الدواير الصغيرة، وبنبدأ نرصها على الوردة دي. تمام. بعد كده انا ابتديت ان انا اجرب اعمل اللي فوق تبتين، يعني اعمل اللي فوق غامق واللي تحت فاتح، لقيت شكلها مش هيبقى كويس، او شكلها مش هتظهر. فبعد كده غيرت وعملتها كلها اللون اللي هو الحمصي، او اللون اللي هو ده. تمام. او اللون اللي هو البني الفاتح، ده بني فاتح. دهنتها كلها بنفس الطريقة. طبعا مش بتسيب اي حاجة، بتدهن كله، بتدهن البارز كل حاجة بتدهنها بنفس الشكل ده. طبعا الالوان دي يا جماعة كلها الوان مائية، مش الوان زيت، وطبعا اللي عنده اي الوان هتشتغل، مفيش اي مشكلة. بالنسبة للكراتين ممكن سبراي، ممكن زيت، ممكن الوان دهانات مائية، مفيش اي مشكلة. بالنسبة للالوان الموجود والمتاح هتشتغل بيه. بعد كده بنجيب اللي هو اللون اللي هو النحاسي، وبنبدأ ندهن البروز كلها، والحاجات البارزة كلها بندهنها بالنحاسي. طبعا انا الشكل الاول قبل ما ادهن، بالنسبة ده ذوقي، يعني انا لو هعملها لنفسي هعملها كده، مش هحط عليها نحاس خالص، هدهنها كلها نفس الشكل وخلاص. بعد كده بجيب الذهبي والدواير ديت بسوق شوية على الصباعي، وبدهن بيهم بنفس الشكل، بلقط بيهم بس الدواير وخلاص. الدوائر اللي هي الصغيرة عشان تظهر الذهبي مع النحاسي بيعمل شكل كويس. طبعا زي ما قلت لكم التلوين او الالوان مفيش اي مشكلة خالص، كل واحد براحته وكل واحد بذوقه. بنفس الطريقة. طبعا لو فرشة صغيرة برضو مفيش مشكلة. بعد كده بدهنها كلها ورنيش مائي، طبعا عشان يديها لمعة، وفي نفس الوقت عشان ايه يحافظ عليها من انها تتخربش او تتجرح او الكلام ده كله. لان الورنيش المائي بيخلي الملمس ناعم، وفي نفس الوقت بيديه لمعة او نص لمعة. الشكل كده خلص. سهل وبسيط، من كرتونة ممكن تعمل حاجة تحفة زي ديت، تحط عليها فازة، تحط عليها اي حاجة طبعا كديكور، تتحط في الركن، في ريسبشن، في انتريه، في اي حاجة، مفيش اي مشكلة بإذن الله. يا رب تكون الفكرة سهلة وبسيطة، وما تكونش متعبة أو تكون صعبة. طبعا أي سؤال أو أي استفسار هتكتبوه في كومنت، وهرد عليكم بإذن الله على طول. وإن شاء الله باقي الأفكار تعجبكم. ما تنسوش تشوفوا الأفكار اللي في آخر الفيديو ده، والأفكار اللي اترفعت قبل كده. وياريت الناس اللي أول مرة تدخل القناة تشرفنا بالاشتراك في القناة، ومستنى رأيكم في الفكرة دي ضروري. ان شاء الله باذن الله يكون افكارنا ويكون شغلنا بيعجبكم. وشكرا لحضراتكم جدا جدا جدا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.